حبابي خوتي. دابا جبان ليكم حافظة نعسة ودها الناس. ندخل لهنا فاش. المهم حافظة نعسة داها الناس، طيحة كومة وقع بالناس. طاحت في بالي واحد الفكرة، حيت كاينه معايا واحد البنت صاحبتي ناديه، قلت لها اليوم غنمقلبو غندير لها واحد ال prank الفري على الفروعي. المهم غنمشي نهز اللعيبة باش غادي نخدم ال prank ديالي من البيت ديالي، وغادي نطلع وغادي نمحي ليها حجبانها غير بداك البودره، ما باش نحسنهم ليها حيت غنمشيو انا وياها la brigade بلا فين غنصبحو. المهم غنطلي ليها حجبانها وغنفيقها من النعاس، غنقول ليها راه حيدت لك حجبان كاملين، ونشوفوا ردة الفعل ديالها. يلا خليكم معايا. المهم دابا راه 5 ديال الصباح، انا هزيت هذا وهذا. المهم الا كمل هاد ال prank راه هو هذاك، ما كملش فقت ولا شي حاجة، راه ما شفتوني ما شفتكم. يلا خليكم معايا. الحجم الاخر غنديرو ليها غير واحد. خاصني ندير ليها شوية البودره ياك. خاصني نمشي نجيب البودره من التحت. حبسي حبسي نمشي نجيب البودره. بركة بركة من هذاك. دابا غنفيقوها من النعاس وغنقابلو معاها المراية باش نشوفو ردة الفعل ديالها. شوفوا ها هي المراية غنفيقوها. بلاتي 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 نهز الموس هو الاول، نهز الموس باش نقول لها راه حيدك. حفيظة وحفيظة حفيظة حفيظة الكروات راه ممكن تحسن. زرزاغيرم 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 وكسحام شي ميوت بغيت نغرا حق بابا حيت نغرا تيبي وتفتا زرزاغيرم يدا ويدا معقول كسحام الحجبان زرزاغيرم يدا ويدا معقول كسحام الحجبان. ما دور من تحت راسي تساقل وغير مساقلها. الموس الموس ياك تحت يا سيدي. نحسنوا ليها مازال كامل باقي فيه شوية. وسير. سير. هذيك صحابتي ميوت داتي ميوت. سير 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 صاحبتي، سير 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 سير. تيقادنيش. غادي الساعة صاحبتي تيتكرتي الحاجبين، سير تين سير وسيري تين. انا ما تيوتك سير صحاب. صاحبتي راه سفيد مدن سير. هذيك صحابي يعني هو. وسير صاحبتي تين سير سير. تقلب سيد. سير صاحبتي سير. نكرهها. وسيري تين. وهذا قلنا وسير الناس وسيري تين. قلنا حنا مريء. وسيري تين غير تسكرت غادي تريت. واش حيدتي ليا الحاجب؟ واش حيدتيه؟ وصافي ورزك صباحتي نو في حيت. وسيري تين. وسيري تين. سير. وسيري تين. وسيري تين. وسيري تقعد. ما تيقاتنيش الخوت، ولكن انا دابا قالت لي خليني حتى الصباح نشوف الحاجب واش طار ولا ما طارش. انا راه طيرتو ليها، خليوها ناعسه حتى الصباح نصور لكم رد الفعل ديالها، حيت لحد الان ما متيقاش واش انا حيدت ليها الحاجب، ما شافت والو. نكر نكر الا كانت تقول حدا روادوني. وسير وتقعد وسير وتقعد. هاتي تجيب غير هاد الطرف. وسير تقعد سير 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 توريك الزايم الزينين سير. سير تنقيقي سير سير. سير سير ما تصدق. وانا ما صدقش، ما صدق لا prank لا هم يحزنوا. هادي اصلا النعاس 10-0. شافت fond de teint. حسيتي بيا ياك؟ شنو في اللمبرامي قلنا راه سكرت غير. قلت لك طيرت ليها والله العظيم كون طيرتي ليها الحاجب. اش غديري؟ والله العظيم اش غنطيروا لك غير بصح، هذا غنطيروا لك. ولكن واش حسيتي بيا فاش كنت كنصبغوا لك؟ لا. ولاش ردة الفعل ديالك كانت عادية؟ انا طيرتك، انا صاحبي طيرتي ماشي وكون طيرتي غندمك تعيس داك الزرع. المهم صدق نص ديال ال prank، عقت بيا عقت بيا. المهم غنشوف الا خلاتني نتفرج في الفيديو، الا خلاتني نلوحو لكم نلوحو، ولكن ما صدقش. عملوا لي في شي prank الله يرضي عليكم. يلا خليت لكم الراحة. قولوا لي شي prank في الانستغرام نجاة السوسيه، ماشي في اليوتيوب. يلا بسلامه. المهم اخوتي احنا كيما حنا. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صبحات ناشطة، لقات الحاجب في بلاصتو. عامله انه فيه الحاجب النفته ورسح مع راه نسلا. قالت لك فاش نفيقها كانت ميته بالنعاس اصلا. 5 الصباح صاحبتي نتوما شنو كديروا؟ ولكن في الاول ما تيقتينيش. عارف انا نطلب ايسي كيقل ربي كربي تمانو اللي حتى سفرين تما اختي عندو لقيت انت اللي لا ولاني داريمي كنزهر. المهم الحمد لله فاش مشيت للمرايه لقيت الحاجب ديالي باقي كاين، صافي نعلت الشيطان وتكالميت. ولكن حد ملاتي نو فيها غتشبعوا الجيران. في الاول راه ما كنت عاقلة على والو، مبوقه بالناس، ايوا راه كلشي باين في الفيديو. يلا كنتمنى عجبك. صح والله بلا حق المعقول. دوري عندنا راه دا واحد الماكينة اللي ندار واحد القرام غير تزريح لو تروتغي حقا تسنت ما راه كيفك كل المروي المرويس انا ما يستكاها الجن تيسكت. يلا كنتمنى عجبكم هذا الفيديو. في الاول ما خلاتنيش نلوحو، ولكن تفرجات فيه وكنزاوق ونرغب، قلت لها والو نلوحو للناس يشوفوا حافظه كيفاش كتفيق من النعاس بحال عمي الغول. وعندك نوريت الجاج قنح غا اللي تريس تسفل دايس المعقول كامل. مازال ما طيحتهاش في شي prank ناضي ناضي كناضي. يلا ما تنساوش ال like، شي comment زوين. بسلامه، bye bye.